السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم ورحمة الله عليكم. سمعوا يا معايا هاد الصداع اللي كيف هاد الريدو ديال الألومنيوم. في واحد العملية ديال الإصلاح ديال هاد الريدوس. هاد الصداع هذا غالبا كيوقع مع الريدوس الفاعل يعاود كيكون اللامات ماشي يعني نوع ممتاز، وبالتالي كنسمعوا هاد الصداع هذا. بعض الأحيان مكيكونش هاد الصداع هذا. غادي نشوف هاد المشكل هذا بالضبط شنو هو. غالبا تكون ما بين اللاما واللاما ديك لارتيكولاسيون باش كيجي يدور مع الريدو مع الطنبور، تما كيعمل هاد الصداع هذا. غادي نشوفو الا قدرت نحيدلو هاد الصداع هذا. ما كانش غادي نبدلو ليك الريدوس. هادشي اللي تفاهمت مع الاخ الزبون. اسمع هنايا، هذا هو المشكل هذا ما بين اللاما واللاما كيكون ديك الصداع. انا غنحاول هذا الديفو الفابريكاسيون، هذا الديفو ديال المعمل هذا. انا غنحاول ندير لهم الزيت ما بين اللاما واللاما، اللي غندوز لاما بلاما وغنشوف الصداع. هادي مثلا شويه الزيت ما بقاتش كتعمل الصداع بزاف، وغادي نسير معاهم هيدا كاملين بهم وحده بوحده. الزيت هو هذا الزيت هذا ديال زيت الموتور جديده نقيه، يعني ما بقاش هذيك الصداع. هادشي اللي كنعمل له. غادي نشوف الا تحيد هاد الصداع تبارك الله، وإلا ما بقى ولا ظهر من بعد غادي نحيدو له هذا الريدوس هذا كامل. كيف ما كتشوفوا معنا هنايا هاد الريدوس مبقاش كامل هاد الصداع، يعني الصداع غير الموتور واحد شويه كيدير واحد شويه غير عادي. ديك الصداع هذاك عادي. هاد النوع ديال اللاما اللي لاحظت انا، هاد اللاما هادي ماشي يعني النوع ممتاز، داكشي العادي وصافي. وهاد العادي هذا سبق لي انا خدمت به، في بعض الاحيان ما كيعملش الصداع مره. هادشي اللي كان الاخوان. شكرا على المشاهده والسلام عليكم ورحمه الله.